ال mini pelle ديال طون في الكاميونيطه، وجدتها وشارجيتها اليوم باش تمشي تخدم غدا. ميلتو بحال هكا باش منين غادي تضرب بال Karcher من الداخل، الوسخ والماء يهبط هنا. brancher البومبا بالبطاريه وت aspirer هذاك الماء كامل، تخرجوا على برا. الرويضه تفشت مزيانه. هاتي باش نخلي البلاصة الاخر هنا. هز التقلي وليدي، هذا الشيء علاش كنتريني. هذه كتسمى la roue jockey، و le rôle ديالها هي ما نهزش هذيك الهزان. شوف بعدا، اول حاجة هاد الروموركا هي اللي كنت شديت بها الطريق، مشيت جبت بها واحد ال bâton من le sud، طاحت لي الرويضه، ما رديت ليها البال حتى اليوم. كون كانت الرويضه ها انت normalement غادي يزيد حتى توصل لهنا. ملي كيوصل لهنا نهبطو غير هذا باش كيهبط هذا، وهذا كيجي في بلاصتو، وملي كنشدو الطريق كنطلعو هذا الفوق. هذا قبل ما ندير ليه ال bâche، اول حاجة خصنا نلقيوه من هذا الوسخ هذا ونحيدوا ليه هذا ال dépôt vert كامل. كان اول حاجة غادي نحيدوا كاع ال matériel من هنا، غادي نقيو ال bâche. ها ميلت ال bateau باش كاع داك الماء غادي يخرجوا من هنا. غادي نديروه هنا، ها ال Karcher واش ديال ال tuyau. نروح نحيدو الموتور، اجي ندير واحد اخوه. اجي حتى انت على بركة الله. voilà، هذا ليا البومبا، حيدو كاع داكشي اللي ثقيل حتى ال fond de paddle ديالي دابا. voilà، اجي انت هنايا، voilà، هادي رمي هادف، هبط الكراسة. كيف كنشوفوا خوات هنا، هادو خويا ما نخلي فيه والو. سير انت، اجي انت ال gilet ديال l'échelle، حتى هاد les tapis اللي يمكن راه ما غاديش نعاود نستعملهم. وغير نساليو الفوق غادي ندوزو نديكابيو هاد ال partie التحتانيه اللي لصقوا فيها les algues، واحد ال produit spécial anti dépôt vert. هادشي خصو شوية د ال produit. اجي غادي نهبطوه دابا، voilà، باش ديك الساعة غادي ندوز عليه غير هاد الفوطه، كبيت عليها ال produit، وعاد باش بديت في هاد la perche هادي. هانت كتشوف غير دراعي اللي كيتحرك. هانت l'essentiel قبل ما يظلم الحال نكون ساليت. راه هاد القناة نديرها شوية باليد. voilà، غير هاد القنيت هذا نحيد l'extincteur. كتكون شي بلاصة مازال ما دوزتش عليها، كنخلي هذا هنا. هانت finition شويه. اجي دابا ندوزو على ال bâche قبل ما يظلم الحال. يلا اجي طلع يتقطر. voilà، شتي. حلفت. قدرت ما نوقف حتى نسالي. الحمد لله كملت لداخل والنص الفوقاني. شنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا غير بلاصة l'antifouling. ساليتها pile poil مع الوقيته يدير مع السيد اللي غادي نمشي نهز من عنده واحد الماكينة نشارجيها اصلا في الكاميونيت.